تعالوا اخذكم بجولة للمتنبي، واليوم جمعه والاجواء تخبل، يلا تعالوا. وهسه وصلنا لبوابه المتنبي مثل ما تشوفون قدامكم، والناس ما شاء الله هواية. وهسه دخلنا المتنبي، مثل ما تشوفون انواع الكتب موجودة، كل الكتب اللي تحبوها موجودة هنا. تعالوا خلينا نفوت جوا نشوف شكو ماكو بالمتنبي. انواع الكتب موجودة، وبالذات يوم الجمعة ما شاء الله الناس هواية تكون. هاي هسه تجهيزات مدرسيه لان المدارس قربت. طبعا الاجواء دائما يوم الجمعة تكون كلش جميلة وحلوه. تعالوا خلينا نشوف جوا بعد شكو وماكو. جولة كلش حلوة ان شاء الله وتعجبكم. تعالوا شوفوا هاي كلش حلوة، مطارة على شكل قوطية مال بيبسي كلش حلوة. وهاي على شكل كولا. wow، هاي مطارة مال مي كلش حلوة، عجبتني. خلي اسأل عليها بيش. قلبي هاي بيش؟ هاي بيش؟ تمام. تعالوا خلينا نشوف بعد شكو ماكو. هاي جرب حظك، تتذكرون الفيديوهات اللي ننزلها عليها دائما، هي هاي. امشي وشفت هاي البسطية، اي كتاب هنا ب1000. ما تشوفون هاي الكتب قدامكم والروايات، جميع انواع الكتب والروايات موجودة هنا. وهاي البسطية الثانية كذلك، مثل ما تشوفون كل الكتب اللي ببالكم تلقوها موجودة هنا. جيت شفت هاي البسطية، الكتاب ب1000، أي كتاب هنا على 1000، مثل ما تشوفون قدامكم كل أنواع الكتب موجودة هنا، كلها ب1000. مثل ما تشوفون قدامكم الأجواء كلش حلوة وجميلة. مستمرين بالجولة، خليكم وياي. دا أمشي وشفت هاي الاستيكرات اللي ممكن تخليها على الموبايل أو على أي مكان أو بغرفتك، مثل ما تشوفون جميع انواع الاستيكرات والصور موجودة. وهاي جماعة الريال، كريستيانو رونالدو، ميسي، وتقريبا كل الصور اللي تردوها موجودة هنا تلقوها. هذني 3 وحدات ب1000، 3 ب1000. وهاي الكتب 3 على 5، 3 كتب ب5000 بس. wow. من الأشياء اللي أحبها هي هاي المجسمات الواقعية. مثل ما تشوفون مجسمات كلش حلوة. هاي على شكل قاعدة، ميزان، مدفع، قهوة، دلة، مجسمات كلش حلوة. شوف هذا مجسم كلش حلو على شكل طاولي. أشياء كلش حلوة. ومثل ما تشوفون هاي الفلوس القديمة، فلوس العراق القديمة. واو، هاي بوقتها كانت كلش غالية هاي الفلوس، دينار ونص دينار وربع والألف. واو. وهنا أي كتاب ب1000، كتاب ب1000، كتاب ب1000، مثل ما تشوفون أي كتاب منه ب1000. أي كتاب ب1000، أي كتاب ب1000. كل هاي الكتب على 1000، أي كتاب يعجبك تاخذه منه ب1000. أي كتاب ب1000، كتاب ب1000. بعض الكتب مثل ما تشوفون يعني مجلدة بعدها بالجلاد وكلها أصلية. أي كتاب ب1000، أي كتاب ب1000. دا أمشي وشفت هاي الدزادين والمحافظ اللي على أي اسم تريد يسوي لك، وكل هاي الأشياء صنع يد، على أي اسم بالك يسوي لك هذا الاسم. مثل ما تشوفون هذا اسمي وسام، كلش حلو حبيت. يعني كل شيء بسعر وحسب الخط وحسب اللون اعتقد. فشي على شي كلش حلوات. يعني هذا هم نوع من انواع الفن. wow، الله يوفقكم ان شاء الله. طبعا حاليا الساعة 8 الصبح، وبعض المحلات ما منفتحة، والبسطيات منا لشوية يفتحون. من اجمل الايام اللي ممكن تجي بها المتنبي هو يوم الجمعة، يعني كلش حلو يكون الناس كلها موجودة، وما شاء الله مثل ما تشوفون، والاجواء ما تنوصف، كلش جميلة. مثل ما تشوفون، من الصبح الدولمة موجودة والبورك وجميع انواع المعجنات قدامكم. wow، من الصبح دولمة طيبة. الله يوفقك ان شاء الله حبيبي، ممنون. يعني احنا مستحيل نجي المتنبي وما راح نجي نزور مقهى الشابندر ونشرب شاي يمه او نشرب حامض. فتعالوا خلينا نشرب حامض بالمقهى، يلا. بس مثل ما تشوفون ممنوع التصوير، ما راح نقدر نصور بالداخل، فاشرب شاي واجيكم. شربت شاي وطلعت متوجه جوا نشوف شكو ماكو انا وياكم، يلا. طبعا الاجواء مثل ما تشوفون كلش حلوه، وهسه الساعه ب8:30، فالناس شوي شوي قاعد تجي، فخليكم وياي متابعين. شوفوا الاجواء جوا، شكو ماكو. ما شاء الله ناس هوايه. وكان نوصل للمتنبي، هذا هو المتنبي. شوفوا بغداد جد حلوه وجميله. هاي الاشياء اللي تشوفوها قدامكم كلها صنع يد، كلش حلوه، ومثل ما تشوفون تفاصيل كلش بيها حلوه ودقيقه. هذا glass، اشياء كلش حلوه وجميله، هاي كلها صنع يد. هذا هو المركز الثقافي البغدادي. تعالوا خلينا ندخل جوا ونشوف شكو ماكو، يلا. طبعا دخلنا مثل ما تشوفون قدامكم، بس انا جاي من وقت كلش، يعني بعد وقت، هاي بعد شويه حتكون هنا موجوده ميز، وكل واحد يجيب اشياء يبيعها، اشياء صنع يد، فاجواء كلش حلوه. طبعا انتم مثل ما تشوفون قدامكم الاجواء جد حلوه، وخاصه يوم الجمعه. يوم الجمعه يكون كل الناس موجوده هنا ويجون يشوفون المتنبي، وفد اجواء يعني ما تنوصف. شوفوا البناء والتصميم ايش قد حلو، يعني الشيء قديم وكلاسيك، تحس ما اعرف، بس شيء كلش حلو. التصميم والبناء كلش احب هيجي تصاميم قديمه، تحس بيها فد جماليه خاصه. شوفوا البناء فد شيء والتصميم، كلش احب هيج تصاميم. مثل ما تشوفون قدامكم كل هاي الاشياء صنع يد، وهذا الشاب الطيب صنعها، الله يساعدك. هاي انت صنعتهم كلهن؟ هاي ايش قد ياخذ وقت منك كل شيء الواحد؟ ساعتين 3 ساعات. على مراحل، هذا كله اللي داخله ورق قليل. السائله تحتاج لها وقت حتى تصل. يعني يحتاج لك وقت حتى تكمل الوحده، ساعه او ساعتين. هاي بيش الوحده تبيعها؟ بيش الوحده؟ ب3. والله تستاهل اغلى. هاي كلها صنع ايد هذا الشخص الطيب، الله يوفقك ان شاء الله. شفت هنا حفله وقلت تعالوا خلينا نشوف هاي الحفله شنو يغنون، يلا تعالوا. هذا هو شارع السراي بعد التأهيل والصيانة، كلش حلو مسويه، عاشت ايدهم. طبعا اجواء كلش حلوة. وهسه مثل ما تشوفون جيت الساحة القشلة، تعالوا خلينا نشوف شكو ماكو جوا، يلا. هسه دخلنا ساحة القشلة، وهنا الاجواء تكون دائما حلوة. تعالوا خلينا نشوف شكو ماكو. طبعا حاليا الناس قليلة بساحة القشلة، لان هسه فتحوا الباب وشوي شوي حيبدون يزيدون، والاجواء تكون اجمل ان شاء الله. خليكم متابعين انا وياكم ونشوف شكو ماكو. وذول هم متابعيني، اي واحد يشوف الفيديو انتو الورود وانتو الورد وكلكم احبكم. وهسه طلعت من ساحة القشلة، مثل ما تشوفون كمية الناس ما شاء الله، الله يزيد. بدأوا يزيدون شوي شوي مثل ما قلت لكم. لان انا كنت جاي من وقت، وخليكم وياي بالجوله. امشي وشفت هذا الشطرنج اللي يخبل، شطرنج الاشكال مالته غريبه، يعني كلش حلوه. شوفوا شوفوا الاشكال مالته، wow كلش حلو. هذا ممكن تاخذه هديه او تخليه يعني انتيكه بالبيت، فشي حلو. ما شاف الشطرنج يعني صراحة ما اعرف بعد. طبعا حاليا الساعة ب 12 الا، واني كلش جوعان، قلت خلينا نروح اتغدى. تعالوا خلينا نروح نتغدى مطعم بالعلاوي، تعالوا خلينا نروح انا وياكم. يلا المطعم ابو حامد، تعالوا خلينا نتغدى هنا. يلا يجيكم الاكل بهذا الشكل مثل ما تشوفون، شكلين مرقه وشكلين تمن، مقبلات وصمون، كل هذا ب 4000 بس. وبسم الله الاكل كلش طيب كان، وعاشت ايدهم، الله يوفقهم على هاي النكهة الطيبة. واذا تجون للعلاوي تعالوا على هذا المطعم كلش طيب لين. وهسه وصلت الى نهاية هذا ال vlog، واتمنى ان شاء الله عجبكم. ومثل ما شفتوا ال vlog كان جدا جميل وخفيف وحلو وبسيط، واللي اتمناه من عندكم like للفيديو وتعليق جميل نفسكم واشتراك بالقناة. والسلام عليكم، كان معكم اخوكم سام صباح.